ازيكم يا جماعه؟ بقالنا فتره ما صورناش في الميني استوديو بتاعنا. حاولت اجيب مايك اعمل ابجريد للصوت عامه، يعني كان في اوبشنز كتير طبعا، بس كل الاوبشنز كانت حوالين ماركه رود. كان في اوبشنز كتير طبعا بيزد على السعر، بس اللي انا جبته رود فيديو مايك جو. ده مايك من نوع الشوت جان، هنفرق على دول كمان شويه. ده شكل الباكج. طبعا سعر المايك ده حوالي 1850. انا جبته من شاتر شوب. الحقيقه بريكومند جدا المكان ده للي عايز يشتري اي حاجه ليها علاقه بالتصوير. الناس بروفيشنال جدا صراحه وهيلفول بطريقه ما تتصورهاش يعني. ده شكل الباكج من جوه. في عندنا حاجتين جوه. المايك نفسه ستاند ده عشان ايه؟ بيحميه من الاهتزازات فوق الكاميرا اللي هو الشوك ابزوربر. وده المدخل بتاع ال 3.5. الحقيقه هو مش جاي معاه غير الكيبل ده. طبعا الكتالوج اللي احنا هنربط معه هو الباور بتاعه من الكاميرا نفسها، يعني مش هتحتاج له باتريز. يعني المايكس الثانيه الاعلى منه في حاجه اسمها رود فيديو مايك برو مش جو، ده الاعلى منه على طول. احط لكم صورته. في بقى شويه كنترولز ليها علاقه بالفلترز زياده وكده، بس بتبقى باتري باورد، فده ممكن يبقى سخيف بالنسبه للناس عشان بقى يقعد يجيب بطاريه للمايك ويتاكد ان المايك شغال، او يقفله بعد ما يخلص عشان الباتري ما تخلص. قصه. ده زي ما انتم شايفين بيكون معاه الويند شيلد، ده ممكن يتشال ويتركب الجزء ده. تعالوا نجرب. نشيل السلايدر ده من فوق. هنسلايد المايك من تحت كده اهو هنا، والبكرة دي بتلف بس كده. خلاص المايك بقى ثابت. نوصله في البلاك بتاعه. مشكلة شوية لو انت هتبص من الفيو اللي ورا هنا، ممكن يبقى المايك هيخبط في راسك. بس لو انت بتصور فيديو المفروض انك كده مش هتبقى مش هيسبب لك مشكله لو انت بالوضع ده كده بتصور فيديو. احنا كده بنصور بالمايك. مش عارف بقى فرق الصوت عامل ازاي. هشوف الفرق وابتدي اقارن بقى يعني. هحاول اعمل لكم برضو كليبس كده بالمايك اللي على الكاميرا والمايك الرود في كذا سيتويشن. ده تيستنج المايك اللي على الكاميرا نفسها. 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست. وده تيستنج للمايك الرود 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست. ده اوت دور تيست. روبيكي معلش. ده اوت دور تيست 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست. اوت دور تيست بالمايك الرود 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست 1 2 3 تيست. طيب يا جماعه، ده انطباعي الشخصي للمايك بعد ما جربته شفت الفيديوهات. الفرق بين المايك بتاع الكاميرا والمايك الاكسترنال ان المايك فيه ميزه، فهو لايت ويت فعلا، خفيف على الكاميرا. مش هتحس بوزن تقيل وانت ماسكه على الترايبود او كده. في الاماكن الهاديه مش هيفرق قوي. لو المكان هادي ومفيش او عليك نويز مش تفرق قوي. بس انا لاحظت شويه ان هو في الاوت دور مركز على صوتك اكتر. يعني هو الديزاين بتاع الشوت جان ده بيركز على صوتك اكتر، فدي حاجه كويسه. ككواليتي مش هتحس بفرق سوبيريور في كواليتي، لكن هو هيركز على صوتك. ممكن يحاول ايزوليت شويه الاصوات المحيطه. ده انطباعي. هل هو ورث بالنسبه لك او لا، او مناسب للغرض اللي انت عايزه دي ولا لا؟ دي حاجه ترجع لك. ده كان ريفيو سريع للمايك. يا رب يكون الفيديو مفيد بالنسبه لكم. اشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.